السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اللي عندها وليدها ولا بنتها ولا ولادها يمرضوا بزاف مرضين، غير يتبدل الجو يضربهم من الريح وكامل، تجي لهنا تتفرج هذا الفيديو. هذه الوصفة صدقا والله غير ناجحة، والله غير انا جربتها في وليدي دوكا جربتها له كي كان في عمره 6 شهور، دوكا الله يبارك عليه راه في عمره 7 شهور وما زلت نديرها له. على كل حال كل ما يتبدل الجو هو يضربوا الريح، يبدا نيفو يتغلق، من بعد تبدا له هذيك الكحه، من داك تكون كحه بالبلغم، من داك تكون كحه هكاك ناشفه وحدها. هنايا واش راح نحتاجو هذا الثوم الاحمر هذا. دوك حندير 3 فصوص مليحه كبيره ثوم احمر، راح نقشرهم ونقطعهم دوائر ونديرهم في كسرونه مع ما يغلو. هنا هم ليك قطع الثوم ديالي بعد ما كنت غليتهم. لهنا الثوم ما تخافوش تقولوا زعما كيفاش ولادنا صغار يشربوه ولا ياكلوه، ولا عادي نورمال، بس كي تغلاو ديك ديك الحروقيه تاع الثوم راح تروح بس غليناه. لهنا دوك راح نمحسهم هكا بالفرشيطه. وهذا الوصفه تقدروا تبداوها لولادكم ابتداء من عمر 4 أشهر. لازم ترحوهم مليح مليح. لهنا بالنسبه للام اللي ترضع وليدها رضاعه طبيعيه، لهنا زيدي شويه من الحليب ديالك. وبالنسبه للنساء اللي يرضعوا رضاعه مختلطه او رضاعه صناعيه، زيدي من الحليب الصناعي شويه. كيما دوك هنا نروح نزيد القليل من الحليب ديالي ونجي. هنا كنت ضفت القليل من الحليب، دوك نكمل نرحيهم. لهنا لازم نبقاو شغل هكا نواسو بالفرشيطه حتى تولينا كي البوماد. كي تضيفوا الحليب راح تجيكم العمليه اسهل. ولهنا الحليب ما تضيفوش كميه كبيره، ضيفوا غير قسمه تشمخوا هذاك الثوم باش يسهل لكم باش ترطبوه اكثر. باش كي تمدوه للبيبي ديالكم تجيه ساهل في البلع. دوك لهنا هذه راح نزيد لها مغرف زيت الزيتون هكذا، نزيدهم غرفه صغيره زيت الزيتون ونكملوا نطحنوهم شغل بالفرشيطه لان حتى يولي عندها قوام كريمي. كي تولي هكذاك تشبه للكريمه في الليل بعد ما ترضعوا وليدكم تبدلوا له كامل، مدوا له مغرفه. هذه الكميه اللي درتوها هي تجيكم قس مغرف هكذا كيما هذه، مغرفه صغيره مدوها له في الليل. موراها مزيدوا توكلوا عليها والو، سيو مزيدوا توكلوا لهم موراها والو، هكا باش تجيب الفايده تاعها مليح مليح. وما تخافوش من الذوق، كما انا لهنا وليدي الحمد لله يحب هذا الوصفه. واذا عانيتي مع وليدك ولا سي كيفاش تكلخيلو، مديلو شويه من صدرك شويه من هذه هكا كلخيلو، مهم باش توكليها له هكذا. وهذه الوصفه راح تعتمدوها لمده 3 ايام، وصدقوني من اول استعمال ليكم مع هذه الوصفه راح تحسوا كاين فرق كبير في السعال تاع وليدكم. وبشفى ان شاء الله على جميع الاولاد ان شاء الله.